اول اكله طبختها بحياتي قبل 18 سنه. بسم الله. طعمها هو هو، مستحيل يروح من بالي. جربوها. هاي اللفة ما تحتاج لاي صوص، تتغمس بالروبه. بس العظماء يعرفون mix الروبه ويا البوتيته. بدون مقدمات، نحتاج بوتيته نقشرهم بالحركة السحريه. نحتاج كاسه وهاي المبراشه، باخشن وحده نبرشهم. كنت كل ما اسوي هاي الاكلة اتذكر هاي الاغنيه، وكانت ترند العراقيين بذيك الفتره. اسمعوها. كملنا برش. بين ما نغسل البوتيته خلينا نحمي الزيت. نحتاج كمية هواية من الزيت. هسه نحتاج مصفي ونغسل بالبوتيته كلش زين، بحيث ننزل من عندها كل النشا، ننشفها من الماي كلش زين. نحتاج كاسة أكبر ننزل بيها البوتيتة، نملحها كلش زين. مكون أساسي كان عندي خاشوقة صغيرة لامندوزي، تنطيني حموضة رهيبة. قبل كنت ما أعرف البهارات وما أعرف شنو البابريكا، فراح أضيف شوية بابريكا. بهارات فينجر جبن، هاي أنا مجربها كلش طيبة. أنا أشوف ما يحتاج جف، نخلطها كلش زين بإيدنا. بعد ما حمى عندنا الزيت نشيل جف وننزله بالطاوة، ننطيه خلطة سريعة ضروري حتى لا يتكتل ويلزق. بس يصير عندنا بهذا اللون وبهذا الشكل، هسه نصفيه ونشيله من النار. وبس هي صارت جاهزة عندنا أول أكلة سويتها بحياتي، البوتيتا البرش. جربوها.